انه لاعب قسم من ال quarter الثاني. وهون وهون happy birthday للمخرج جورج خليل، عقبال ال100، يعني حلو وحدكم عيدوا على راس السنة اكيد. شكرا للمخرج جورج خليل يلي بالفعل يعني عم يعمل مجهود كبير بكرة السلة، بالرياضة وكرة السلة خاصة. وكمان تحية للمخرج كمان والمدير روي لطيف يلي ساهم بكل هالشيء لحتى ينعمل ال happy birthday. وكمان هون عم نشوف عم قص الكيك، وبدنا شقفة ما تنسوا شباب، خاصة انه امين عام الاتحاد ورئيس الاتحاد ان كان الماتر غسان فارس او وليد نصار موجودين حدنا وناطرين شقفة الكيك، ما هيك؟ بدنا كيك.